شي بقرف. بشرفك ولو فرح، بشرفك بلا نق، بتضلي حاملة السلم بالعرض. بدها هالقد. لازم تقولي كابتن خير الله، هالبنات عم بيكبروا قدامك وصحتهم منيحة، انت مبسوطة فيهم وهن مبسوطين فيك، وام نجم مبسوطة فيكم كلكم، وانا مبسوطة بهيدا المقبور اللي اسمه رئيف. اسكتي زلفة اسكتي، بشرفك اطلعي حواليك وشوفي التعتير، وين شايفة كل هالبسط؟ بكفي في حركة، في ضحكة، في ولاد عم يركضوا. طلعي شوفي حالتي والتعتير فوق. رئيف كل اللي بيجمعهم وبتكم بالقصبة. اخر الليل نحن وجهنا بوجه بعض، ما في ضحكة، ما في حركة بهالبيت. بقول يا ريت في شي ولد هيك يكسر لي كل المزهريات والمنافض اللي على الطاولات، ولو رئيف بده يصير له سكتة قلبية أنا كثير منبسط. على القليلة بيكون في ولد هيك عم بغل بيناتنا.